فاتحة الكتاب، فاتحة الكتاب ما أعظمها، كلها نور على نور، تفوح من حروفها رائحة المسك وكل العطور، تقرأها في كل صلاة، تقرأها في كل صلاة، وتصبح حياتك كلها بهجة وسرور. كلماتها 29، وهي عدة من السطور، لم تنزل لا في توراة ولا فرقان ولا إنجيل ولا زابور. فيها نحمد المولى تعالى ونطلب غفرانه، فهو الغفور. هي شفاء من كل داء، ورقية من شر الشرور. من أجلها فتح باب السماء، من أجلها فتح باب السماء، ونزل بها ملك يحفه النور. بها كل أسس الإسلام أضاءت حياتنا طول العصور. كرمنا بها المولى تعالى أميرة في الخدور. تقرأها في خشوع تلفك الرهبة ويسمو بك الشعور. إلى جنة عرضها السماء والأرض، نتمناها طول الدهور. اللهم بلغ منانا إلى جنة كلها نور على نور. اللهم بلغ منانا إلى جنة كلها نور على نور، كلها نور على نور.